نسيت اقول الشغلة. امس شنو؟ ما فاتحتك بالموضوع. شنو موضوع ايش؟ اريد اسافر ومحتاج 300,000. هو منين 300 انا؟ يا المطيني منين اجيبه؟ ما عندك؟ ما عندي. شفتي هذا صاحبي الادب سيز. شبيه؟ قالت لامه خلاص، لان قايل لها اريد 400 اريد اسافر، قالت لها ما عندي منين اجيب؟ قالت لها خلاص. ظهر لي ان شاء الله. عبالك العالم ما لا. تتامن. لا هسه هو احنا ما علينا، انت هسه 500 تكفيك؟ 500؟ ايه تروح تتونس؟ لا سوين 600 لا بأس. انا عندي 500 ضامتين جوا ايدي، اعطيك اياها وروح بيها. كيفك؟ انا صاحبي جاي يراسلني هالايام، هو هذا مثل اللي سوى السالفة. اي كان 500 ما تكفي؟ لا 600 لا بأس. يا اداين لك بعد 100 ما يخالف. بس استعجلي. اي هاي ترى جاي راسني، جاي يلعب راسي. هسه عندي هاي 500 واجيب لك 100، شوف منين واعطيك اياها. بسرعة لان هذا جاي راسني. ان شاء الله ان شاء كل الله. ساعة دزاج، شوف دزالي رسالة. ان شاء الله هسه خير، هسه بس خليني اشوف لك منين اجيب لك 100. يلا حبيبتي. يلا. لا تاخرين. لا.